ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. انتوا فعلا بتوحشيني جدا جدا. يا رب اكون انا بوحشكم كمان زي ما انتوا بتوحشوني. جايبه لكم ان شاء الله النهارده فيديو قصير جدا، بس هو هتكلم فيه عن لبان الذكر، وهو هتكلم عن فايده واحده او استخدام واحد من استخداماته او من فوائده. هو ليه استخدامات كتيره جدا، منها واهم حاجه منها ان هو بيزيل التجاعيد الموجوده في البشره بتاعتك. في كتير بيشتكي من التجاعيد. طبعا ده اللبان ده اكتر حاجه واكتر استخدام ليه، هو بيزيل التجاعيد الموجوده في البشره. وليه استخدامات كتيره جدا، بيبيض وينقي البشره. طبعا ليه استخدامات للتخسيس. ان شاء الله لو انتوا عايزين اعرفكم استخداماته عرفوني في التعليقات تحت. النهارده هنتكلم عن استخدام من استخداماته، ان هو استخدامه علاج للكحة عند الأطفال أو عند الكبار والصغار. لبان الذكر ده حاولي تديه لابنك أو أي حد عنده كحة عندك يمضغه، وده حل مفيد جدا لمشكلة البرد والكحة. ممكن أغليه كمان، أخد منه معلقة صغيرة على كوباية مية وأغليه وأصفيه وأشربه أو أمضغه زي ما انت حابة أو زي ما طفلك هيحب. طبعا أغليه هيكون مر جدا، فممكن الطفل ياخد اللبان. أول حاجة هيكون دقيقة كده اللي هو مرارة اللبان ده، بعد كده يبقى يتعود على طعمه بقى هيكون عادي. هو جميل جدا للكحة والبرد والسعال، طبعا اللي احنا نتعرض ليه بعد كده في الجو المتقلب ده. يكفي انه عشب طبيعي ومفيد جدا لمشكلة السعال والكحة. يا رب اكون فدتكم او استفدتم من الحلقة بتاعتي دي، واكون فدتكم ولو حاجة صغيرة جدا. وجربوا اللبان ده في الكحة والسعال، وعرفوني في تعليقات عملتم ايه. مع السلامة.